فالأولياء الصالحون هم عباد مكلفون لا يصرف لهم شيء من أنواع العبادة، بل ولا يبنى على قبورهم ولا يتخذ مكان قبورهم عبادة. وقد أغلق النبي صلى الله عليه وسلم هذا الباب فنهى عن البناء على القبور وقال: ألا وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجد، ألا فلا تتخذوا القبور مساجد إني أنهاكم عن ذلك. رواه مسلم. والصواب في هذا الباب أنه لا إفراط ولا تفريط في حق الأولياء، لا جفاء يسقط حقهم ولا غلو فيهم، بل نحبهم في الله ونترضى ونترحم عليهم، ونسأل الله أن يجمعنا بهم في جنات النعيم.